مهم. Qu'il y a un petit souci في la connexion. Ah, ça bug, je sais. C'est pour ça que j'ai éteint et j'ai redémarré. البنات والله الا كتلقاو بوكو دو في كي اون موان دو 30 اللي كتقول لك كتكون شوك كتقول لا ما يخونيش، لا غير تقبلي الموضوع. شهيق زفير خانك دابا اش باغا ديري؟ لا كيخوني وخلاني. بنيتي رجعي لا مجوجه به يعني راه ماشي ديالك بنت الناس، داكور؟ راه مشريتيهش، ما ديريش معاه كونطرا ديال غيبقى ديالك 100%، الا من رحم ربي، الا وكانوا الاخلاق ديالو فاهم بان الزواج ميثاق غليظ. بلاتي لان حتى شي قط ما كيهرب من دار العرس، ما عدا الا كان ماشي ولد الناس والمراه المغربيه خاصها تجتهد في طريقه الاعتناء برجلها. واخا تعتاني خاصكم تفهموا، ديما كتلوموا المراه. كيما هذيك المره قلت لكم كاينين شي عيالات كيفرطوا في راسهم بصح نيت، ولكن كيف ما درتي سيخونك سوف يخونك. كيف ما درتي فهموها دخلوا على راسكم. اللي كيسبك اش كيوقع ليه؟ كيتبلوكا. شي حيوانات يخ. والله لا ينمر وحق الله العظيم، ماشي من هذا لو سوجي، هذا هو الواقع. ينمر اللي الناس مازال مبغاوش يفهموا. نعاود ندير معاكم داكشي بحال ديال الدراري الصغار. كاينين ولاد الناس وكاينين اللي ما يديروهاش، واخا تحط ليه قدامه اجمل الجميلات، كيكون مربي وكيكون كيخاف الله وكيخاف يضر مرتو، كيخاف انه يحرقها في قلبها ويولي الصداع والمشاكل. هو في غنى عن ذلك، داكوغ. وكاين خوتي الاخرين اللي في السما ديالو، اللي في تحت الارض ديالو، اللي فوق الارض ديالو، مرتو دايره في الدار داير مع الدري، هو عنده الحريه ديالو. ما تجيش تقول ليه تصدعيه مع من دوا فين خرج، لاش تعطل في القهوه، لاش ما جاش مع جوج الصباح. بوسي الارض ومن يدخل بوسي ليه يديه اللي دخل اختي عبات عندك في الدار. والله العظيم كاين واحد، ماشي جوج ماشي 100، كاين اللي كيقول لمرتو زعما على هادشي، على هاد العرض اللي كاين والدريات كتار وكلشي موجود، ندبر على سيدو. بيان سور ميميشينا جو ندوت با دو سا. كاين اللي غتقول لك مشى ولد نجيبو ولد كتعرفوا داك المثال المغربي كيسطيني، يمشي ولد نجيب ولد الهجال كيقولوها. سواء تكوني عفريته انت وما عندك مشكل وسال الفيلم باي باي بسلام عليك نشوفوا حاجه اخرى، ولا بقيت تبكي؟ اختاري. وتبقاي تقولي وي انا خاني هادي عامين مع واحد البنت، مازال ما فهمتيش. يلا نطلعوا حمزه il va tout nous expliquer. تفضل. يلا اليوم حنا موانسين. شنو هو الحل باش ما يبقاش يخونو؟ وراه هادشي كاين في الكره الارضيه من نهار هبط الانسان في الكره. فراسكم هذاك ديال الكهف اللي كنمشي واللحيه وكيمشي كيلشاص باش كياكل، راه كان اي وحده سميتها انثى كيتكلف بها. L'homme habite sur terre pour peupler la terre. Il est là pour féconder plusieurs وتطور العقل ديال الانسان
مع الوقت ومع السنين، مئات السنين والاف السنين، وصلنا الاربعه الى قدرتوا تعدلوا بيناتهم. هو عارف راسو ما عادلش، ولكن باغي جوج وثلاثه وعادوا كيف الزنقه. نعطيكم غير مثال ديال السلاطين اللي دازوا في ليستواغ. يزافي دي ارام، السلاطين ديال بليزيور بيي كانوا عندو الحريم. كاين 100 200 وحنا غاديين، وكلشي والد وكلهم عندهم الدراري الصغار وكلشي عايش في الهناء. وزدنا حنا قلنا الانسان لا، راه ميمكنش يكونوا عندك 10 العيالات وغال اجي في العروبيات هنايا ديالنا حنا د المغرب، غير هادي واحد 100 عام كاين اللي كانوا عنده 6 العيالات 10 العيالات. ها وي ونو فوالا، الناس كانوا عندهم الاراضي وكانوا سميتو الرجال ولاو اه اكزاكتومون. هاي انجي ماجدة قال لهم ايتا ليتر بريميتيف، ديما كيرجع انه ملي كيخرج كتبان ليه هادي دازت ما كرهش، وهادي كتبان ليه دازت ما كرهش. وهو يلا كان مع مرتو كانوا الصباح ولا البارح، الغد ليه غتبان ليه هادي غادي يبغي وغيبغي ثاني الاخرى يبغي، لانه لا باز il était là pour là pour il était là pour ça. ابخي قلت لكم كاين العقل، كاين الاخلاق، كاين الترابي. آه... شو منظركم؟ Ça bug ياك، كاين بروبليم د ريزو عندي في الدار اليوم. شكون اللي كونتر تطلع معانا؟ يلا نورا طلعي معايا. انا اللي كونتر نطلع. J'adore débattre et parler et discuter avec des gens qui ne sont pas d'accord avec une philosophie qui est pour moi logique. السلام عليكم. وعليكم السلام، لاباس عليك؟ بخير. Ça marche pas. كتسمعينا؟ كتسمعوني دابا كنسمعك. دابا شوفي مزيان؟ les amis, moi j'ai une bonne connexion. غير بلاتي غير جو سوي كونتر. دابا خاصك قلت لكم غادي نطلع لي جون كي سون كونتر، تبقى تقول لي كونتر، صافي نبقى نطلع حتى شي واحد. مي جي فابل كونيكسيون سا مارش با سو سوار، سي با غراف. ان توكا الله يخليكم، هذا نداء للناس كاملين. سي با لا بين تكبروا الموضوع بزاف، لان البنات اللي صغار عندهم 20 عام و22 عام و25 عام باقيين كيحلموا بهذاك الزواج المثالي اللي حتى انا كنت كنحلم به شحال هادي، واللي هو انت وزهرك مالوغوزمون ما كيصدقش ديما. داكوغ، خاص يكون داكشي زهر كيهرس الحجر باش يصدق لك داك البلان اللي انت كتحلمي به. ان توكا لا فيناليتي ما تصدقش ولد الناس. انت عندك خدمتك، عندك الصالير ديالك، وعندك دويرتك شاريه في اقتصادي ولا شاريه في براكه في السطح، ولكن عندك فين تسدي لك الا وقع شي مشكل كبير ولا تعدى عليك او سلخك او جرى عليك مع 4 الصباح، لان هكا ديال البنات كنعرف جرى عليهم مع 2 الصباح. نفترضوا غير تخاصمتي معاه وتزايدتي معاه في الهضره وتنيتي با داكوغ افيك سكي دي، من ولاد الناس ولاد العائلات الكبار كيهز لما كيحلبك ويدفعها. اش هادشي كنقول لكم، كنعرف بزاف الناس وقع بزاف البنات وقع لهم لو ميم بروبليم. الراجل ملي كيقفرها وكتكوني شديتيه حي ونوضتي عليه كبرتي عليه الغوته، يقدر يجري عليك ويسد الباب. يا راه فين غتمشي؟
ديما البنات دويراتكم شريو راه اقتصاد اقتصادي مسهلين لكم الدوله ب 25 مليون. سيروا شريو دويرات سوير ديالك خليه عند امك ولا حطيه في شي بلاصه متيقنه انك نهار توقفي عليه وتجري عليك من الدار تهزي داك الساروت وتحلي الباب وتسدي عليك وتخامي ديري بحال هكا. هكا تصيفطي ليه ميساج قولي ليه شكرا على انتباهك، شكرا على لا كلاس ديالك، نتلاقاو في محكمه. هادشي دون لو بيغ دي كا، زعما دون لو بيغ دي كا. وإذا كان ولد الناس كيف كنقول لكم بحال كيكو اصدقاء عندي والله كيخاف الله وكيخاف عليك داير هو حسابه في راسو، وحتى كاع الا تكتبت عليه شي نهار ودارها ان شاء الله كنتمنى انك عمر ما تسيقش لها الخبار ونتمنى انه ما يديرهاش ويكون قانون يكون اونكور اون فوا كيخاف عليك وكيحبك بزاف. دونك عافاكم تطرقوا داك الموضوع والله الا حشومه وحق الله كبرتوا الموضوع بزاف. انا كيف قلت لكم يمكن القضيه ديال التهديدات وداك الشيء نو سوي با داكور دو طون. وخاصكم تعرفوا اليوم في المغرب اذا شي حد خرج تصاور ديال شي حد او شي حد اذا خرج لي فيديو ديال شي حد كديها للشرطه الالكترونيه كيجبدوه من قعر الارض وكيتحكم. واش بغيتو اكثر من هكا؟ زعما سانسيرمون لو بروبليم اي ريزولو. سي تو كون تو ا دي بروف بان الانسان كيهددك كتمشي كديري خبير ان بيسي جوستيس محامي وكتخلي الامور تاخذ المجرى ديالها تو سامبلومون. خاصكم تحكوا على جيبكم لان محامي ما غيخدمش معاك فابور. ان بيسي جوستيس خاصو يتخلص، الدعوات خاصهم يتخلصوا. دونك البنات اونكور اون فوا الخدمه ضروري منا. فوالا هي البنت كتبت كيف قلت لكم قبيله البنات تكوني مزعوطه ويكون كيموت عليك وكتموتي عليه تو فا بيان في واحد الجهه في راسك ما تبقايش ناعسه في دار غفلون وصافي متيقه الفيلم. ديما كاينه اف اذا نفترضوا اذا وقع شي مشكل اذا عرفتي بدا في راسكم راه كاينين شي دي ريلاسيون اللي شحال من حتى كتكون في دار غفلون وكتكون امبوسيبل تشك بان الراجل يقدر يشوف شي مرا من غيرها. هذيك كتلقاه مجوج عند الدراري وحق الله العظيم. دونك ما تبقاوش بهلولات تاني، كونوا موقدات، كونوا دايرين حسابكم. كيف قلت لكم تكوني صغيره وتكوني عندك خدمه ديالك نهز ان بوتي كريدي ناق. واخا انا جو سوي كونتر لي كريدي ولكن البنات اليوم في هذا الوقت اللي حنا فيها ضروري تكون عندك سويرتك ودويرتك في شي قنت. والله العظيم بيت في السطح كارياه ولا شارياه ولا تبقاي عوال على ذاك الراجل هو اللي مسكنك وموكلك ومشربك وإذا مات جي ونفترضو خرج دارك سيده وما رجعش تكوني انت ضيعتي واحد 10 سنين من عمرك ملي كنتي جود كان ممكن تخدمي انك جالسه ما كديري والو وعوال عليه هو اللي داير كلشي. عرفتوا شحال من راجل توتالي تري بيان وكان ولد الناس ومهلي في مرتو ووليدات و تو فا بيان بس ما صبح خرج دارك السيده ما رجعش ديريكت للمقبره والسيده ما خدامه ما ردامه ما دايره صنعه ما كتلقايها ما عارفه لا منين تبدا ولا منين تسالي. وعاد وادا شي 3 مقاربين في لاج
مهميتها حتى هي ما عندهاش، ولا من شي مدينه اخرى. مازال ما واش تفهموا. الراجل ماشي ضامن، ماشي ضمان. سوني شنو هي الضمان في فرنسا؟ جو نو ديتيست با لي زوم ا سو بوين. لي زوم رانا قلت لكم عندي صحابي، لو كان نوريهم لكم واحد واحد ونبقى نشكر فيهم ما غنساليش. كاينين ولاد الناس كيف قلت لكم. تخيلوا معايا عندك ولد الناس فيه جميع الاحلام، المواصفات لرجل الاحلام ديالك، خرج داك السيد. انتيا اش غديري من مورا شهر ملي غتفيقي من لا ديبرسيون ديالك؟ سو ني با اون غارونتي. ميرسي بوكو. ميرسي. Donc, quand vous êtes jeune, quand tu as 20 ans, 22 ans, 24 ans, 25 ans, ce n'est jamais tard باش ان يكون عندك واحد المدخول ديالك، ويكون عندك ان بوتي بروجي ديالك، ولا خدامه في شي شركه، ولا خدامه كديري الميناج، ولا خدامه مربيه، ولا خدامه في رمليه، ولا خدامه شي كتخرجي كتجيبي 50 درهم ديالك، ولا تكوني عندك الراجل يسحب لك سي اون غارونتي وضمان في الحياه. كنهضر انا على بنات الشعب، لا كلاس موين واللي تحت من لا موين. اما الناس المرفحين هذوك ما كنهضروش عليهم. داكوغ. الراجل كيكون شاري الدار، كاين اللي كتبها لمراتو، كتبها ليها زعما في سميتها، كاين هي ديجا برزقها وخدامه، ولا ما نهضرش على الناس اللي عندهم ميمي موجود. نهضروا على الناس اللي الميمي ما كاينش وعلى قد الحال ومضاربين مع الحياه. هو ضاربوا مع الحياه لان بغينا ولا كرهنا لا في فيها بزاف ديال الطيحات. D'accord? Ça ne peut pas être tout rose. Ou ça ne peut pas être tout gris. Il y a des moments où c'est gris, il y a des moments où c'est rose, il y a des moments où كتطيحي, il y a des moments où كتنوضي, il y a des moments où كتصدمي, il y a des moments où كتعيفي, il y a des moments où كتبغي تموتي. L'instinct de survie est là. Il faut s'accrocher, il faut travailler. Il faut avoir un revenu mensuel. يوقع اللي يوقع ويكون اللي يكون. الراجل اليوم يبيتك في القصري ويضحك في الجوطيه. كتعرف هذا المثل؟ كاين واحد النوع تباتي في القيصريه وتصبحي في جوطيه، تباتي دوزي واحد 4 سنين 5 سنين وانت في عالم الاحلام، حتى كتكتشفي شي حاجه كتصبحي في ان كوشمار. Moi je pense qu'il y a un problème de réseau.